إلا شركوكم في الأجر. قالوا: يا رسول الله، وهم بالمدينة؟ قال: وهم بالمدينة حبسهم العذر، فهنيئا لمن حبسهم العذر، أجزل الله لهم العطية وأتم الأجر. وهنيئا لمن صدقوا الله في العزم والنيات، فرفع لهم الدرجات وحط عنهم الخطيئات. وهنيئا لمن كتب الله لهم أجر العمل الصالح بصدق نياتهم ولم تفعله منهم الجوارح. اللهم إنك ملاذنا وملجأنا، لا منجا لنا منك إلا إليك. عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أنت الملتجى ومنك الرجاء. نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اللهم اكلأنا بحفظك ورعايتك، وأعذنا من سخطك وبلائك، ولا تسلط علينا ما لا طاقة لنا به. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أنت أعلم بحالنا وضعفنا وعجزنا وفقرنا، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم فاحفظنا من كل شيطان رجيم وعدو أثيم، ومن كل بلاء وداء أليم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والربا والفتن، وأعذنا من السنين والمحن، ومن الخوف والرعب والقلق واليأس والوهن. اللهم اختم بالصالحات آجالنا، وبالشهادتين أعمالنا، واقسم لنا من السعادة أوفر حظ وأعظم نصيب في الدارين. اللهم رجوناك وأنت الكريم. اللهم رجوناك وأنت الكريم. من علينا في الحياة بإحسانك، ولا تقطع برك عنا بعد الممات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأيده بتأييدك. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى يا سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.